سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان علمه وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن
خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان فاتح
رب المشرقين ورب فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي वो एक मिनट यार जिन से लिया इनको देना
अच्छा वो दे मेरे पास लो सर 1000 यार होगी तो देंगे हम कहाँ से وله الجوار المنشآت في البحر فبأي بسم الله والضحى ألم يجدك يتيما فآوى सुभान अल्लाह فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا وأما السائل
صدق الله